هذا مخضر البيت طلعناه، خلينا نبيع على كيلو كيلو، هو الدولار صاعد خلينا نستفاد. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك ابو جويسم؟ حياك الله ابو محمد. الغالي. تحياتي ابو محمد. ترى مو من عادتك تبيع، هاي اول مرة اشوفك تطلع غراض ومخضر البيت حتى تبيعه. والله ابو محمد دولار صاعد، إيه؟ خل اطلع المخضر مال البيت. زين. على كيلو كيلو وامشيه. لا ما يصير. لا يصير، ماكو ما يصير. يعني هسه بيش البتيته؟ البتيته لخاطرك ب6 الكيلو. شنو وين؟ الكيلو ب6. شيل مشي طلي. ايش عليه خالوات دولار صاعد. عمي كانت البتيته 3 بلد. هاي كانت هسه وين؟ شنو هاي؟ والله الدولار صاعد. زين والبصل بيش؟ البصل لعيونك. ايه. 6 روس ب 5000. 5000؟ ايه. يعني الراس الواحد بلد دينار؟ ايه. صدق كذب خالي. شو تسوي؟ يعني بصل لو شو ما هو؟ بصل ما يصير يا خالي، هلا هلا بالفقره ترى. والله الدولار صاعد 175، شو اسوي لك؟ ان الله لعاد، الفقرة لهم الله. شو نسوي لعاد؟ لا حول ولا قوة الا بالله. يلا السلام عليكم. كل الهلا محمد. يا ربي اليوم الدولار غالي والمسواق كله جايبه غالي، شلون بهاي الحالة؟ الله يساعدهم. هلا حبيبي. شيكنا خلينا نصير زحمة. ماشي يا عمري. خلينا نشيك على سعر الدولار اليوم. حبيبي. اي خالد ايش قد؟ 60000. يمكن هو تقوم 60. 60000 شنو؟ ايش ماخذ طلي؟ حبيبي ما اخذ طلي، بس الدولار غالي والمسواق كله جايبه غالي بالدولار، ليش ابيعه؟ يعني ما بيها مجال خالي، يعني الفقير منين ياكل؟ بس قول الفقير منين ياكل؟ يا حبيبي انا هم مثلك، لا اله الا الله. ابدل فلوس بفلوس ترضاها انت؟ انا اقول خالي رجحني، هاي الشغلة ما تصري، عمي ناكل خبز، يبيعك الله خبز يابس ناكل، ثواني خالي. هاي الشغلة ما تفيد. بيش قلت لي؟ 60000. 60000، ايش ماخذ هاي طلي؟ من الله. هاي الاندوميات شيك لي خالي الاندومي. 5000 حبيبي. شنو وين؟ 5000. ولا كان ب 500 كان ما حد بحاله. يا حبيبي مو اقول لك الدولار صعد يا حجي ارحم والديك. لك الله يا الفقير، بس قول الفقير منين يجيب؟ يا انا هم فقير حالي من حالك يا حج، بس الزم يا خالي الزم. غاز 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 لحق يا ولد، دبت يا ام حبيبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شو خالي؟ هلا استاذ. بيش الدبة؟ الدبة ان شاء الله راح تصعد ب 20، هسه انا على 15. ب 20 ليش تصعد؟ عجي دولار. ادري الدولار شعلي بالدبة. خالي الدولار صاعد، انت نايم قاعد. يعني هاي حنشوفكم نرجع على زمن قبل، خلينا حطوبات ونشعلهن، لا غاز ولا غيره. انت كراوي تعبانة. اي كراوي تشتري ما تشتري شاف يشرخ كويس. والفقير يا خالي ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء، يعني تاليها وياك. الفقير انا ارحمه، الدولار صاعد شو اسوي له؟ انا ايش ما اقول، لا اشتري غاز ولا اشتري مخضر، ارجع على زمن قبل اجدادنا، من كانوا يخلون الحطوبات وياكلون جنيبره وخباز. هذا هو احسن لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا رب يا الله. تحت البنيت هذا. السلام عليكم. هلا بالحجي. شلونك خالي؟ الله هلا بيك. شلون الصحة؟ الله يحفظك. عندي السيارة هاي بدلها دهن. ابشر عمي خليني اجيب لك دب وجهي. نفس القديم؟ اي نفس القديم نفسه هو. صايرين. ماشي. ابدا البريد. طيب مجالك حجي. يا الله. بدل خال بدل، الف رحمة على والديك. ها تمام عمي. هسه تمام. هي كلش تمام. والله والديك خالي. والديك عمي تدلل. فلتك ما محتاجه. لا ما محتاج. بس دهن. بس دهن. الف رحمه على والديك. والديك الرحمة. اي والله. يا الله بسم الله. هاي 25. 25 شنو؟ تعال حجي تعال. عمي الدبة ب 50000 صارت. يا 50000 والله يهجبكوها، كل مرة بدل من عندك ب 25000. حجي كل مرة الدولار نازل، هسه الدولار صعد، الزم اعطيني 50. 50 خالي، استر على نفسك وخذها 25. حجي رحم الله والديك اعطيني 50 ما له خلقك. ادري منين اجيب لك؟ الدولار صعد. منين اجيب لك يا خالي؟ منين اجيب لك؟ مشكلتك هو مشكلتي انا. يعني شلون يعني بالله ادير لها مي؟ هو ما ادير لها مي، ادير لها نفط، مشكلتك هاي. يعني انعدمت الحياة خالي، والفقير شلون؟ هذا شو اسوي للفقير طالع بيعالاني. لا اله الا الله. اعطيني 50. خالي ما اعطي 50، سجل على حساب. تعال حجي شنو سجل على حساب؟ اعطيني 50. يا اخوي سجل على حسابك اقسم من ما اسجل، اعطيني 50. طير. انت شو تدفع ولك؟ غلط ولك انت همت. انا ما غلط حجي. ايه دير بالك واحترم نفسك عود، انا قلت لك فلوس ما عندي شاي، سجل زين. اذا ماكو فلوس شو اسوي لك؟ فلوس ماكو والله لا تبش المصاري عندك، اليوم اطلع حوبة الدولار الصاعد بيك. قاعد اقول لك انا ما عندي، سجل على الدين، منين اجيب لك اني؟ ابوك؟ ابوك اي والله. الله لا يوفقكم ان شاء الله. هسه احنا وين نطي وجوهنا؟ الدولار صاعد، يعني وين نروح؟ يعني شنو؟ نقعد نرجع على زمن البايسكل؟ لا حول ولا قوة الا بالله.